السلام عليكم. النهارده هعمل معاكم مشروبين يفيدوا في ادوار البرد والكحه، لان مع دخول فصل الخريف والشتاء ادوار الكحه بتكتر جدا وادوار البرد. عندي هنا زعتر اخضر وده موجود دلوقتي، والليمون ايطالي، ومن احلى انواع الليمون غير الليمون السكري والليمون العادي. الليمون الايطالي حلو جدا وانا بحب استعمله في الشتاء كتير. هاخد 3 شرايح وهاخد كوبايتين ميه سخنه. وعندي هنا الزعتر هقطعه زي ما انتوا شايفين، ممكن نحطه عيدان وممكن نحط البذور الخضراء بتاعته بس. ومن احسن الحاجات للكحة الزعتر، ممكن نجليه لوحده ونستعمل معاه عسل ابيض. هبدأ اغليه وبعد كده اسيبه كده 5 دقايق لحد ما الزعتر والليمون يطلعوا النكهات اللي فيهم. ممكن احليه بالعسل وممكن استعمله كده. وده اول مشروب. المشروب التاني وهو الشمر، برضك بيوسع الشعب الهوائية